السلام عليكم. من أيام قليلة ناسا نشرت أعمق صورة للكون تم التقاطها بتلسكوب جيمس ويب، لكني فوجئت بتعليقات بعض الملحدين فرحانين بهذا الكشف. في هذه الحلقة أقدم إن شاء الله الحجة الإلحادية، ثم أقدم الحجة الإيمانية في هذا الكشف. لكن قبل أن نبدأ في سؤال مهم جدا: هل تستحق هذه الصور مبلغ $10 مليار اللي هي تكلفة التلسكوب جيمس ويب؟ هل تستحق هذه الصور هذا الإنفاق الرهيب، كون هذا علم وأننا أمام دراسة أنواع نادرة من النجوم ونرصد وضعيات رائعة للنجوم، وضعيات بنرصدها لأول مرة؟ أم أننا أمام نوع من الهوس الجمعي ومحاولة لإغراء دافعي الضرائب في أمريكا للاستمرار في دعم هكذا أبحاث؟ خاصة وأن هذه الصور لتلسكوب جيمس ويب تم التقاطها من قبل عبر تلسكوب هابل، لكن قطعا صور جيمس ويب جاءت بجودة أعلى وتفاصيل أكثر. وقدامكم على الشاشة الفرق بين صور جيمس ويب وصور هابل. فهل يستحق الفرق بين الجودة في هذه الصور هذه التكلفة المالية الرهيبة واستهلاك كل هذه العقول؟ ده سؤال مهم جدا وعاوز تفصيل، وما ينفعش نجيب عن سؤال بهذا العمق دون النظر إلى طبيعة علم الفيزياء الفلكية ككل. فعشان كده أنا عملت حلقة طويلة في تحليل طبيعة علم الفيزياء الفلكية، وهل يستحق المنتج العلمي الذي نحصل عليه من هذا العلم كل هذا الإنفاق الرهيب؟ وهل يستحق هذه الوثوقية أصلاً؟ موضوع مهم وحساس، فاللي عاوز يشاهد هذه الحلقة رابط هذه الحلقة في أول رابط في وصف الفيديو وفي أول تعليق. الآن ندخل على الحجة الإلحادية التي يقدمها بعض الملاحدة حين النظر إلى صور تلسكوب جيمس ويب. الحجة الإلحادية كالتالي: لماذا كل هذه الكواكب والنجوم؟ لماذا هذا الكون بهذه الضخامة؟ وهذه الحجة تعتمد على مغالطة أنسنة الإله، فالملحد يجعل الإله إنسانا تعالى الله عن تصوراتهم. فبما أن الإنسان يعاني من نقص الموارد، فبالتالي المفروض أنه هو ينفق بأقل قدر ممكن ليحقق أفضل نتيجة. فالملحد هنا يسقط النظرة الإنسانية القاصرة المحدودة على العلي القدير سبحانه. فنقول لمن يطرح مثل هذه الحجة: لو أن العلي القدير سبحانه خلق مليارات الأكوان مثل كوننا، هل هذا ينقص من خزائنه شيئا؟ فالله يخلق ما يشاء، الخلاق العليم. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى، وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. فالله سبحانه قادر على أن يخلق ما يشاء بقوله كن فيكون. لكن السؤال هنا: هل لهذه الكواكب والنجوم والأفلاك فائدة لنا نحن البشر؟ والجواب: أولا هذا خلق الله، ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة، فهذا خلق عظيم لا نعرف من أسرار الحكمة فيه عشر معشاره. ثانيا، كونك ما تعرفش الفائدة من حاجة معينة هذا لا يعني أنها بلا فائدة، فعدم العلم ليس علما بالعدم. ثالثا، المعادن التي لا تقوم حياتنا إلا بها، هذه المعادن نشأت في قلب مستعرات عملاقة في قلب النجوم كما تعلمنا. فالمعادن كلها التي نحتاج إليها زي الحديد الذي ينقل الأكسجين إلى رئتيك، كل المعادن التي عليها قوام الحياة نشأت داخل أفران نجمية عملاقة. رابعا، تعلمنا مؤخرا أن القصور الذاتي هو نتاج كتلة الكون ككل. القصور الذاتي لو انت راكب عربية وفجأة توقفت، اللي بيحصل بتندفع للأمام، ده اسمه القصور الذاتي. لو كان هذا القصور الذاتي أقل مما هو عليه لاستطاعت أي نسمة هواء إنها تحرك أكبر الصخور. وفي عالم كهذا لن يستقر أي شيء،
أما لو كان هذا القصور الذاتي أكبر مما هو عليه الآن لما استطعنا حتى أن نحرك أصابعنا. طيب إيه اللي بيظبط هذا القصور الذاتي؟ القصور الذاتي يتوقف على الكتلة، والأمر اللي أدهش علماء الفيزياء أن كتلة مجرتنا ككل لا تشارك في ضبط القصور الذاتي إلا بمقدار 1/10 في المليون. فالقصور الذاتي المثالي الذي نحيا على ثماره ونمارس من خلاله كل أنشطتنا، هذا القصور الذاتي يعتمد على كتلة الكون ككل. قال الله عز وجل: وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. طيب، حجة إلحادية أخرى: كيف نكون نحن البشر بهذا الحجم الصغير مركزا في هذا الكون العملاق؟ كيف هذا؟ وفي الواقع فهذه الحجة مبنية على مقدمة بما أن هذه المزارع شاسعة وصاحبها حجمه صغير، إذن هو ليس بصاحبها. الموضوع لا علاقة له بالحجم إطلاقا. لو أن عندنا ملكا وهذا الملك أوصى لابنه ببعض الوصايا وكتب له كتابا، فهل يمكن أن يأتي معترض ويقول: كيف لملك يملك كل هذه الملايين من الأفدنة والأراضي الشاسعة أن يهتم بابنه الذي لا تبلغ مساحته ولا حجمه 1/100 مليون مما يملك هذا الملك من الأفدنة والأراضي الشاسعة؟ هل هذا اعتراض مقبول؟ فالقضية ليست بالحجم ولا الوزن ولا المساحة. وبعدين أليس هذا الكون قد بدأ من نقطة هي أصغر من رأس الدبوس بمليارات المرات كما يقرر فيزيائي العالم اليوم؟ الإنسان مركز هذا الكون بالتكليف الإلهي، بالأمانة التي يحملها. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان. فالإنسان بحمله للأمانة صار هو المركز، والطبيعة صارت هي الهامش. فأنت لا بحجمك ولا بقوتك ولا بوزنك تصير مركزا في هذا الكون، وإنما أنت فقط مركز في هذا الكون بحملك لأمانة التكليف الإلهي. فلا يعي معنى هذا الكون ويستوعب إلزامات النظر في هذا الكون ويعقل هذا الكون إلا الإنسان. فالإنسان هو الكائن المكلف في هذا الكون وليس التجمعات المجرية. نحن الكائن المدرك لروعة الإعداد بعناية، نحن الكائن المدرك للإتقان، نحن الكائن المستوعب، نحن الكائن القادر على تنفيذ ما كلف به أو الكفر بما كلف به. فنحن مركز هذا الكون بالتكليف الإلهي. والآن ننتقل للحجة الإلحادية الثالثة والأخيرة. الملحد يقول: هذه الكواكب بهذه الأعداد الرهيبة تبرر أن يظهر كوكب كالأرض بهذا الإتقان. والجواب على هذه الحجة أن القضية ليست موادا أولية أصلا. الموضوع ما هواش مواد أولية. ليس معنى أنني في غابة بها خضر وفواكه وحيوانات أن يظهر أمامي فجأة إناء به طعام معد بعناية، طعام شهي متقن الإعداد. ده لو حصل هتجنن. فالقضية ليست موادا أولية، القضية صنع وإتقان، نو هاو. فوجود كواكب كثيرة لا يبرر إطلاقا أن هناك حياة على الأرض. لا يبرر إطلاقا وجود التشفير الجيني الذي يوجد بداخلك والذي يشفر لكل أعضائك ووظائفك وهرموناتك حتى قبل أن توجد أصلا. فالحياة معلومة وليست مادة. النظم الحياتية هي نظم معلوماتية وليست نظما مادية. الحياة نظام معلوماتي. قبل أن يظهر أي كائن حي
لابد أن تشفر معلوماته في نظام تشفير جيني، ثم تفك هذه الشفرات ويظهر هذا الكائن. فكون أن هناك معلومات وهذه المعلومات مشفرة، هل هذا يدع ذرة للشك في الخلق الإلهي والإتقان والضبط والإبهار؟ المشكلة إن الملحد بيتعامل مع برهان الإتقان كما يتعامل مع لعبة البازل، يفكك مكونات الإتقان المبهرة ثم يقوم بتجميعها من أماكن مختلفة حتى يصفصط هذا البرهان. أمرهم عجيب. هل وجود كواكب أخرى يبرر أن هناك 4 مليارات حرف داخل كل خلية من خلاياك تشفر كل وظائف جسمك وأعضائك وهرموناتك وإنزيماتك؟ الملحد اللي أدري كارل سيجان كتب رواية اسمها كونتاكت، تواصل. في هذه الرواية بيقول إن علماء الفلك بيبحثوا عن حضارة أخرى تحاول التواصل معنا. فبيقول سيجان في هذه الرواية الخيالية أن العلماء اكتشفوا سلسلة من الأرقام الأولية قادمة من الفضاء الخارجي، فبما أن هذه الأرقام فيها نوع من الضبط، فهذا كان في حد ذاته دليلا على أن هناك حضارة أخرى تحاول التواصل معنا. النكتة هنا أن كارل سيجان ملحد وعقله سلم بأن هذه الرسالة البسيطة القصيرة القادمة إلينا والتي فيها نوع من التعقيد والضبط هي دلالة مباشرة وبرهان على الإيجاد والإتقان، بينما في نفس الوقت تناسى 4 مليارات حرف التي توجد داخل كل خلية من خلايا الإنسان، والتي لو اختل حرف واحد منها ربما حصلت كارثة في الإنسان. تناسى أن هذه 4 مليارات حرف أيضا رسالة عظيمة تدل على برهان الإيجاد والإتقان. هي رسالة على أن نظاما بهذا الإبهار والتعقيد، هذا الكائن المسمى الإنسان، هو دلالة مباشرة على الخلق الإلهي. أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟ الإتقان واقع مستقر في هذا الكون وفي نظم الكائنات الحية. والعلم نفسه مؤسس على أن هذا الكون به إتقان، وعلى أن هذا الكون عقلاني، أي مستوعب عقليا، نستطيع أن نستوعب المعادلات، نستطيع أن ننظر في هذا الكون وأن نفهم هذا الكون وأن نرصد الظواهر ونستغل هذه الظواهر. لو لم يسلم العلم بأن هذا الكون متقن ومستوعب لما تقدم العلم ولما نظر ولا بحث. ما هو لو لم يكن متقنا بديعا مستوعبا لما صحت معادلة. بفضل الله أنا عندي كتاب كامل ناقشت فيه حجج الملحدين في ظهور الكون ونشأة الكائنات الحية، وفندت في هذا الكتاب فرضيات الملحدين المختلفة في نشأة الحياة ونشأة الكائنات الحية وظهور الكون، وعرضت أيضا في هذا الكتاب براهين وجود الخالق سبحانه. كتاب مهم جدا لكل ملحد ولكل مهتم بهذا الملف أقدمه لكم. كتاب لصوص الآخرة، لأول مرة متاح على النت. رابط الكتاب في الرابط الثاني في وصف الفيديو وفي أول تعليق. حملوه وانشروه مشكورين. والآن ننتقل للحجة الإيمانية في صور تلسكوب جيمس ويب. والحجة الإيمانية كالتالي: كلما كان الشيء الحادث أكثر إتقانا وتعقيدا ورأينا صور تعقيده، كلما اشتدت الضرورة في النفس للبحث عما وراء ذلك الشيء الحادث المتقن. الضرورة تشتد أكثر كلما رأينا صورة من صور هذا الإتقان للبحث عن المسبب الذي أوجد هذا الإتقان وهذا الإبهار. والعقل هنا لا يقنع بمجرد فرضية أو سفسطة يسكت بها سؤال: كيف ظهر هذا الوجود بهذا الإتقان وهذا الضبط وهذا الإبهار وهذه الحدود الحرجة التي بدأ بها؟ مفيش عمل يدار 14 مليار سنة ويظل بهذا الإتقان والضبط والنظام
وليس له قيوم. مفيش عمل يدار 14 مليار سنة ويظل بهذا الإتقان والضبط والنظام وليس له قيوم. فلا بد أن يكون السبب مناسبا، ويقبل العقل أن يكون هذا السبب مبررا لكل شيء. فكما أن العقل لا يقبل أن يكون مثلا عيل بيرضع يعمل حاسوب، كذلك العقل لا يقبل أن يكون موجد هذا الكون بهذا الضبط والنظام والثبات والإبهار شيئا عاجزا. إثبات التسليم لله أمام هذا الكون الذي نزداد كل يوم انبهارا بإتقانه وضبطه وصنعه هو الإثبات الوحيد الذي يطمئن له العقل والنفس. إثبات التسليم لله هو الإثبات الوحيد الذي تهدأ به الأسئلة الوجودية الملحة. فالإيمان بالله سبحانه ضرورة فطرية، ضرورة وجودية، ضرورة عقلية، ضرورة رصدية. فكل كشوف العلم وكل كشوف جيمس ويب وغيرها كلها حجج إيمانية متكررة لمن تدبرها. أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.